السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة مليكة مامي يومياتي أنا وحماتي. النهاردة هنعمل تجربة عملية على السجاد. انجوي. طبعا احنا جربنا ان احنا ازاي نركبها. دلوقتي هنعمل تجربة عملية لغسل السجاد بطريقة سريعة وسهلة وان شاء الله تفيدكم. زي ما احنا اتفقنا، احنا هنفرد المكنسة كده من الزرار اللي في جهة اليمين، نفردها، والزرار الخاص بالجهة اليسرى هو اللي هنضغط عليه عشان نشغلها. بسم الله. هنبتدي ان احنا نضغط بالزرار ده علشان ننزل المية. هحاول ان انا ابينها ليكم. دلوقتي هبين لكم المية وهي بتتشفط. دلوقتي لما بنطلع لورا المية بتتشفط اهي قدامكم، واضحة في المكان الاسود ده بيبين اهو. ايوه اهي باينة. هنا باينة في الفيديو ان المية بتتشفط. لما بنطلع لقدام المسحوق والمية بيطلعوا بالضغط اللي احنا بنعملها، لما بنرجع لورا بيتشفط المية بالمسحوق او السوائل اللي على السجادة. ونعمل كلوز تاني. عايزة احاول ان انا ابين لكم المكان اللي اتنضف. هعرض لكم دلوقتي الصور والمواصفات والسعر. ده كان سعرها في سوق دوت كوم، كان عليه عرض 7500. دي مواصفاتها، معاها 5 فرش وبتنظف الارضيات والباركيه سيراميك، غسيل السجاد وتجفيفه وتعقيمه بنظام التسخين. شكرا ليكم اينما كنتم، سعداء ان شاء الله.